Alors, on a la condition. Les conditions d'engrainement, les engrenages coniques. Les engrenages عاديين خاص يكون entre axes fixes, خاص يكون même module. هنا عاوتاني خاص يكون même module. J'espère تكونوا كتشوفوا راه عندكم PDF. وخاص يكون même sommet. يعني هنا خاصهم يتلاقاو الا كانوا دو كوم بحال هكا مثلا دو رو خاصهم يتلاقاو في السومي. كل واحد عنده السومي ديالها اس. هذاك اس الاخر هو اس الاخر. شكون اللي كيعاونونا هنا دي كال دو ريغلاج. توجور هذا الكالكول كاين في اسبي فيزيك. roue et vis sans fin. Voilà, donc هذه باش معروفه ملي كتكون nombre de pression normale, c'est qu'il est irréversible. Donc il joue le schéma cinématique, le dessin qui يكون هذا هو الفيس وهذه هي لا roue. train épicécular دار ما عندكمش ما عندي ما نهضر عليه. Donc calcul. Transformateur de mouvement. Transformateur de mouvement, قلنا كاينين pignon crémaillère. Donc pignon crémaillère عندنا هنايا هذا هو البينيون ديالي كيدير روتاسيون هذا كريماير. هاد لي ريلاسيون باينين ما داخلينش في اسبي فيزيك ولا تكنو دونك خصك تعرفهم. اول حاجه شنو هي لا ديستانس باركورو من هنا اللي بغينا نحسبوا هاد لا ديستانس باركورو بار كريماير هي اوميغا فوا لو رايون. اوميغا فين هي دونك لا ديستانس. من بعد عندنا لا فيتيس الا درنا لا ديستونس هي ار تيتا ماشي اوميغا. الا درنا الديريفي غنلقاو ان لا فيتيس تساوي اوميغا فوا الغايون ها هي. الكوبل بيان سور الكوبل توجور سي لا فورس فوا الغايون ماشي واحد. لا بويسونس هي الكوبل فوا اوميغا. الكوبل هو الفورس فوا ار فوا لو غايون. course de déplacement ou le nombre de tours fois P fois de distance pour le diamètre du pignon أو كل شيء هنا. بالنسبة ل PC donc la puissance ديال الكريمايير حيت لا كريمايير كدير ترانسلاسيون واللي كيدير ترانسلاسيون لا puissance هي لا فورس فوا لا فيتيس واللي كيدير روتاسيون لا puissance هي سي اوميغا. داكشي علاش داينوما لا puissance du pignon la puissance du crémaillère صافي. distance dp هو الديامتر. شنو هو الديامتر du pignon؟ هو نورمالمون لو زد يعني لو نومبر دو دون فوا ام. دي تساوي ام زد معروفه هذه في كاع لي زونبرين اللي خصكم تعرفوها. دي ديامتر تساوي لو موديل فوا لو نومبر دو زد. بيان المانيفيل عندنا واحد ليليمون كيدير روتاسيون والاخر كيدير ترانسلاسيون. يعني هذا ان ترانسفورماتور دو موفمون. دونك واحد سميتها هي عقل واحد سميتها المانيفيل. هذه هي المانيفيل هي اللي كدير روتاسيون وجوج هي البيال هي اللي كدير ترانسلاسيون. ها هي هذاك بيستون 3 كوليسون ايتترا. دونك شنو خصنا الحسابات؟ لا كورس. شنو هي لا كورس اللي غتمشي من هنا لهنا؟ لا كورس ديال البيستون شحال غيتمشى البيستون؟ غيتمشى البيستون مني هذه غدير دوره. صافي شنو هي لا كورس؟ لا كورس هي فا اي فيان. لا كورس هي فا اي فيان. فا غادي يجيب الغايون وغيرجع بالغايون يعني دو زير. شنو هو السيلندري؟ السيلندري هو الفوليوم ايفاكوي. مثلا عندك سيلندر بحال هكا داك الفوليوم هذا ايفاكوي كيسمى السيلندري. يعني شنو هو الكورس فوا لا سيرفاس. هذه لا سيكسيون يعني الكورس فوا لا سيرفاس. شنو هي الكورس؟ الكورس راح تحسب شي الفوق ها هي. والسيرفاس هي بي ار او كاري و ار هي دي او كاري سور 4. هذيك هي ار او كاري. لو ديبي هو شحال هذاك السيلندر غادي يخرج. لو ديبي نورمالمون هو لو فوليوم على دلتا تي. عنده علاقه اون فونكسيون ديال لو نومبر. هاد كدير لو نومبر دو تور كدير بي كدير دي او كاري سور 4. هادي ديال بيان المانيفيل كالكول. Très bien. Ça fait tout ce qui concerne les relations ديال هذه الديبي. من بعد كاين puissance كتعرفوها هي Q fois P. Attention les unités. débit c'est qu'on mètre cube par
minute الا كانت عندك 60 تما bien manivelle بالمليمتر diamètre بالمليمتر cylindrée بالمتر كوب par tour والبريسيون بالنيوتن بار متر كاري الا تعطينا باسكال. ولكن الا خدمتي بهذا الديبي هذا لو فوليوم غتخدمو بالمتر كوب وهذا تخدمو بالسكوند غتبقى تقول لي متر كوب بار سكوند صافي. ويقدر تعطينا الديبي باغ متر كوب باغ سكوند ولا باغ مينوت على حسب انت شنو حسبتي با بروبليم. Un autre transformateur de mouvement c'est le V-Sécro. En fait, la V-Sécro هذا السيستم هذا كيكون واحد en translation. مثلا هنا لي كرو ديالنا en translation وهنا الفيس en rotation. العلاقات عطيتهم لكم déplacement دي يعني بحال تيشمش هذاك الدي كندير ليه البا فوا لو نومبر دو تور. الا درتي هادشي ديريفيتيه لا ديستانس غتولي فيتيس و لو نومبر دو تور نورمالمون غيولي لو نومبر دو تور باغ سكوند وهذا يولي متر باغ سكوند البا تبقى في بلاصتها. شنو هي البا؟ راه كتشد ديستانس كدير البا كضربها فاش في تيتا هذه نورمالمون تيتا لونغل دو روتاسيون. لي كام هادو تا هما دي ترانسفورماتور دو موفمون. هاد الكام هادي عندها واحد البروفيل يدير بحال هكا ملي كتكون الدور هذاك الكالي كيطلع ويهبط. هذا شي تسمى الكورب دي زيسباس. مثلا هذا كيتعطى لك كورب دي زيسباس هو لا ديستانس من ما بين السيركل بريميتيف. هاي السيركل بريميتيف هي السيركل ديال اصغر نقطه كدور. هذا هو السيركل الاول. ودوك لي ديستانس دابا كل واحد طالع الفوق. مثلا الا شفنا مشينا عند واحد ناخذ لي كولور الا شفنا الاولى ها هي شايف شحال طالع دو ميم نمشي لهنايا طالع بواحد شويه على السيركل. سير عاوتاني كولور واحد اخر بلو مثلا جوج شوف شحال طالع هي بداكشي باش تطلع هنا. لو روج 3 دي باش طالع دونك 3 هنا باش طالع ديما على الديامتر بريميتيف هو صفر. غتمشي عاوتاني عند 4 شاف هي بشحال هذيك 4 طالعه نفس الديستانس. بلو عاوتاني فونسي مثلا 5 هي ديك 5 فهمتوا ليدي وانت غادي. هذا شي تسمى الكورب دي زيسباس. تقدر تجبد منه البروفيلي ديك براتيك دو كام يعني بروفيل دو كام. انا قلت بريميتيف هما كيقولوا السيركل مينيمال دو غايون. السيركل مينيمال دو غايون هو صفر دون ليسباس يعني هذا. وهما كيشدوا داك الكام كيقسموه على طريفات. مثلا هنا من 0 1 2 3 4 5 6 على 12 دونك ها انت صفر شحال من طرف 12 طريف قاسمين عليه باش يقولوا كل بلاصه بشحال طالعه. دونك هذاك اللي بالاحمر هو السيركل مينيمال وهذا اللي غنديروا بالكحل هو البروفيلي. البروفيلي كام شكون نورمالمون كتمشي تحت من لي غالي. مثلا هذاك هو لو سونتر دي غالي كتاخذ هذا هو البروفيل ديال كام نورمالمون داير بحال هكا قل تحت من لي غالي صافي. سيستيم اكسونتريك هو اللي كنا شفنا في داك الكومبريسور. مثلا الكام ملي غتكون تحرك هنا هذه اكسونتريسيتي واحد وهذه اكسونتريسيتي داك التيج غيبقى يلعب. كيفاش نشرح لك؟ المهم الا كانت شي حاجه كدور ولو سونتر ديالها ماشي في النص شنو تبقى دير الا كانت روتاسيون تبقى تطلع وتهبط. هذيك باش طلعت وهبطات تتسمى اكسونتريسيتي. وشنو هي الكورس؟ هي طلعه وهبط يعني الكورس هي اكسونتريسيتي. accouplement rigide. Bon, l'accouplement rigide هي مثلا كالور ديمون etc. accouplement N وجوان كاردون كنديروا كيفاش كنديروا جوان د كاردون السام ديالو حتى هو راه كيكون واحد اللات بحال هكا. دونك هذا accouplement فوالا فونكسيون برينسيبال كل واحد. هذاك سي ترانسميتر لا بويسونس انتر arbre moteur et arbre récepteur ولكن يكونوا parfaitement alignés de façon permanente. هنا لا هنا غتكون transmettre la puissance entre un arbre moteur et un arbre récepteur avec l'existence d'un défaut de façon permanente. Donc يكون هنا واحد défaut soit défaut radial soit axial soit en torsion يخلي ان هذاك l'élément élastique يكوريجي لينا داك العيب. هذوك شي تسموا homocénétique
وهذاك الجوان كاردون ني با هوموسينيتيك. هوموسينيتيك يعني ما كيحافظش على ياش، ما كيحافظش على لا فيتاس. بالنسبه لي زومبرياج ما عندكمش الكالكول، دونك غيبقى لينا غير نفهموا شنو هو امبرياج. امبرياج هو واحد لاكوبلمون ولكن qui supprime à volonté la liaison. Ça veut dire ماشي permanente, il est provisoire. الشيما هي هذه بحال قلتي accouplé وحده وسط من وحده. Donc يكون عندنا embrayage soit à commande mécanique, soit à commande hydraulique pneumatique, électromécanique ou là automatique. Voilà. هنا شنو هي هذه؟ سي embrayage instantané. هذا instantané هذا progressif. لا هما غيديروا بلاش. بديل انستونتاني. شنو هو انستونتاني؟ انستونتاني كيكون اوبستاكل كيدخلوا سنان في سنان، ما بقاش هذا قديم. انستونتاني وقتاش كيخدم الاغي حتى يكون السيستم عاد ثاني يحطو في الصفرين. سينو الا كان انت خدام وانت كتدخل فيه بي غادي تهرسو. هذاك بروغريسيف علاش كيتسمى بروغريسيف؟ حيت فيه الفريكسيون شويه بشويه باش كيتلاقى. بحال دابا مثلا هنا كاين عندنا ايفور نورمال، غير الا قال لك هذاك ليفور نورمال كيفاش نريغلوه، عرف بان المسؤول عليه هو داك ليفور ديال الغوصور، وداك الغوصور هو اللي كيعاوننا. صافي. كاينين دو تيب، كاينين وحدين بلان عادي ا كونتاكت بلان هكا، وكاين شي وحدين ا كونتاكت بحال هذا الشكل كونيك. هذوك الكونيك هما اللي فيه سينوس الفا. ليميتور دو كوبل عنده لو ميم برينسيپ. باش تعقل على ليميتور دو كوبل سميت هاد ليليمون اللي داير بحال هكا رونديل بيلفيل مونتي اون سيري. بزاف لي رونديل كيفاش كيمونطيوهم بحال هكا باش يصايبوا لي فور بريسور. وكاين رونديل فيل فيك تستريي الروشيه باش يشد. فوالا مثلا هنا كومون باغل مثلا نمشيو في لاسبي تكنولوجي كومون داك لي فور بريسور اللي les forts réglages de l'écrou numéro 8 qui va appuyer sur les deux rondelles de Belleville, ce qui va créer des forts presseurs. Cas de fonctionnement. Au cours de fonctionnement, la transition se fait par adhérence. Limiteur de couple, et ça se fait par adhérence. Quels sont les éléments qui créent la force passante nécessaire de l'adhérence? On va le rondelle Belleville. Au cours du fonctionnement, que se passe-t-il si l'arbre de réducteur se trouve accidentellement bloqué? كتكون السؤال كتجاوب شنو كيطرا ملي كيكون accidentellement bloqué؟ يعني glissement entre les surfaces de friction. هذا يتسمى patinage. En agissant sur l'écrou 8 انت كتبقى تدور كيفاش هذا سي بور ريغلي. كومون اون ريغل دابا هاد الرونديل هاد الرونديل بيلفيل هذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا، هادو هما اللي كيديروا لي فور. ولكن شكون اللي كيدير ريغلاج دي فور؟ هو هاد ليكرو. مارش. لي غارنيتور دو فريكسيون هما هذاك الماتيريو اللي كيدير اللي عنده كويفيسيون دو فروتمون امبورطون، يعني كيبقى شاد لا ماتيير في لا ماتيير ما كيطراش غليسمون. Guidage en translation. La guidage en translation, soit par guidage par des galets, guidage par douille à billes, بحال داك الشكل ديال الغودمون يعني كيديروا، ولا guidage par double colonne. هذه تسمى guidage prismatique. شدينا واحد لا بياس ودرنا فيها ان لونغيت اون لونغيت ودخلنا لونغيت في غينيو. ميم برينسيپ درنا فيها كو داروند هاد كو داروند وهنا واحد البيس دو بريسيون. لا ليزون بو رجع للغليسير فوالا هذه 3 دي وهذه تشوف وهذه تشوف الناس. هاد الخرا كاين لا ليزون بيفو. لا ليزون بيفو كترسم صوا بحال هذه سميتها نوطاسيون نوفيل وهذه نوطاسيون اونسيين. صافي. فوالا دونك هاد بيفو هذا 3 دي ديالو كاين المويه وكاين لاربر. دونك الكيداج سا سفي باغ دي كوسيني. هما دي كوسيني. الكوسيني كيفاش كيتربطوا مع لاربر مع لا ليزاج سيراج ومع لاربر كيتربطوا غليس. ولي غولمون اللي كاينين سو سون كاينين دي غولمون ا بي دي غولمون ا غولو ولا دي غولمون ا ايغوي. دي بي كاينين اون رونجي دو بي بحال هذا كاين دو رونجي دو بي.
كاين ا كونتاكت راديال كاين ا كونتاكت اوبليك. هذا راديال الشيء هو زائد وهذا مايل كيتسمى اوبليك. هنا كاينين نقولوا نديرو دروا كاينين نديرو هذا هذا كونتاكت ا دو مونيك ا دو رونجي. بالنسبه لما تكنولوجي كترسم بحال هكا كتجي كدير لاج هنا لا كطلع لنا لا هاد النقاط يعني اللي هما سواء شنو سواء قلنا غيكونوا كوسيني سواء دي سيركليب سواء دي زيكرو ايتترا سواء كاك سواء بواتشي فوالا يقول لك l'élément doit être immobilisé axialement des trois côtés يعني خاص يكون axialement في les côtés ديال كيكونوا فيه 4 لي زوبستاكل. والélément qui tourne خاص يكون فيه serrage بينه وبين لي roulements. Ajustement des roulements. Donc l'ajustement شنو قلنا؟ قلنا ان l'élément qui tourne راه كيكون en serrage. صافي هادشي اللي كاين. l'élément qui tourne كيكون avec serrage. بالنسبه لي اللعيبه اللي بيناتهم اللعيبه كتكون مشات لي سميتها كتكون بحال موحله الغولمون مع شو ديك اللعيبه اللي فارقه الغولمون هي فوق الارض هذه بي لا شوف ديك اللي كيكون اللي فيها دو غولمون مونتاج دو غولمون افي ارض تورنو يلا هذا سميتو اليزاج هذا اربر هذا سميتو كوسيني لا هذا سميتو اونتروطواز اونتروطواز صافي اونتروطواز هذا سيركليبس بور اليزاج هذا ايكرو اون كوش وهنا عندنا ايبولمون صافي. ليليمون شنو هو المونتاج اون اكس هذه غالبا كتكون فين في لي رولمون اللي هما اوبليك كونتاكت اوبليك بحال هنا دابا اوبستاكل باش تصايب الكوفر هذا الكوفر هنا عاوتاني الجهه مونتاج اون اكس. مونتاج اون لو مونتاج اون عندي اوبستاكل اللي هو ايبولمون عندنا ايبولمون واحده اخرى هنا ايبولمون هنا نورمالمون واحد لاباز دار فرانكوش ما عليناش مونتاج اللي نوطي طابلو دي ديفيرون ليزون جو لابيل كاين شنو كاين انكاسترون كاين كلير ايكويد بحال سلاش و بيفو غليسون كيكون لا فاي فيان. بالنسبه للادوار هاد لي سيستيم قلال ملي سفير ادوار ما كتخليش تدور سولون واحد ديريكسيون. عندنا روتول سفير هي سفير يعني روتاسيون فين ما كانت باراليل لينيا ريكتي كتكون هنا بحال هكا وهنا كنديرو خاوي مربع خاوي وهنا كنحاولوا نلونوهم هادو لونهم باش يبانوا لنا انهم بونكتويل. حطوا دروسكم باقي الحاله شويه عليك تقدر دابا تقرا ريزومي ويجيب الله التيسير. بالنسبه للفيلطاج الفيلطاج هذا كيكون ان تري فور وهذا ان تري فان. ديما فور هو البروت فور وفان هو اوزيني فان فيلتي. لا ميم شوز بالنسبه للطاغوداج شنو عندنا هذا هو يعني هذا وهذا صافي كاين في لو ديسان تدخل واحد في واحد رد ليه البال عاوتاني. دابا هنا هذا غوداج نورمالمون هذا راه خصو يكون بحال هكا الي كاين خفان هنايا باش في الاخر يبان لنا انه غادي خفيف. ابخي شنو يولي عاوتاني خفان كيبقى غادي نيشان ولا العكس بلاتي خفان هنا والفوق لي فان بحال كيتراجلوا نرسم هادشي باقي الحال. لي سيركيبس كاين سيركيت تسنى شي واحد alors هنا لي ليزون انكاسترمون soit par des goupilles soit par des clavettes هما لتحت
déclaver لتحت soit déclaver parallèlement وباش نديرو الفيلاسيون يعني المانجيا خاصنا مثلا نديرو فيها جوج طلع وندخل ولا نديرها في الكيس صافي الميب ماب الوغ قلنا الميب والماب الميب هو الميز بوزيسيون والماب هو الماء بحال الميب هو لا سيرفاس بلان اللي كاين هنا جو سي با فين كاينه لا سيرفاس بلان ها هي سيرفاس بلان ها هي سيرفاس سيليندريك هي كاينه سيليندريك افيت اما شكون هو اللي دار فينا لا سيونس صافي فينا لا سيتوياسيون فيكساها الرونديل مع الفيس باغ كانلور باغ كانلور حتى هي كنديرو ليزون انكاسترومون دونك شنو خصنا الكانلور غير ندخلو صافي بوحدو فيه سيرفاس ها هو شي فيه سيرفاس بلان وفيه سيرفاس سيلندريك ها هما بجوج ولكن شكون اللي يدير المانشا هو هاد لانو الاستيك اللي بجنب ها هو الشي فوالا بالنسبه الا كان شي كيداج باغ فورم سبيسيال مثلا هنا فورم سبيسيال كي داير هاد لا فورم هادي كافيه باش نديرو بها الميز عايشه هاد الكروه مع هنا دونك كافيه دونك سيرفاس بلان هي دير الميب ولكن المانتيان سا سي في باغ ايكرو اون رونديل ها ايكرو ها رونديل فوالا بجوجهم داروا درنا المانتيان هنا شي شويه ديال الحسابات دونك هنا عندك لو نومبر دو تور باغ لو نومبر دو الكا سيت لو رابور هذا ما عندكمش كاين في السورتي والونطري هذا اونغريناج فوالا فوالا لي فيران الناس اللي ما عندهمش مشكل في الهيدروليك دونك لي فيران عندنا لا فورس كتساوي لا بريسيون فوا لا سيرفاس توجور اف بي اس سي جوست كو كاين لونطري وكاين السورتي المهم الا كان سامبل افي فيه حتى شي وحده فيه سورتي مثلا هذا سامبل افي هاد سامبل افي فيه غير سورتي يعني لا سيرفاس اللي ناخذ هنا سيرفاس هذا هو الديامتر ناخذ هذه صافي تي او كاري هذه بريسيون فوا سيرفاس هذه هي السيرفاس ولكن الا دوبل افي كاين لونطري وكاين السورتي يعني كاين بوتي تي سو غروند اس مثلا فمنين انا لي سورتي غيكون لا سيرفاس فيري هنا بي دي او كاري سور 4 ولكن منين ندير لونطري انا سيرفاس صغيره وشكون هاد لا سيرفاس هي كبيره حنا شويه يعني كبيره حنا شويه دونك عندك دي او كاري موان دي او كاري سور 4 هو نورمالمون بي دي او كاري موان بي دي او كاري سور وعملوا بي سور 4 وخرجت لهم هذه فوالا لي كاركتيرستيك دو فيران هي شكون هي هنا عندنا ما كوب سكوند normalement la vitesse avec le volume mètre cube la puissance utilisée la puissance utilisée هي la vitesse fois v la puissance absorbée هي l'entrée شنو كيكون عنده هو في لونطري كتكون عنده بريسيون وعنده ديبي يعني هي بيك صافي غير عافاك بريسيون بالباسكال ديبي بمتر كوب بار سكوند شتا كدير واط هذاك لو فوليوم هذاك نورمالمون او لا فيتيس تكون هي لا ديستانس باركوري سور دلتا تي فوالا مزيانه هذه شكون هي لي متر كوب سور سكوند هي الديبي كوب هذا متر كوب سور سكوند غندخلوه نهبطوه على السيرفاس شنو هي غتمشي متر او كاري مع متر كوب شنو غتبقى لا فيتيس اللي هي متر بار سكوند فهمتوا هاد العلاقه دي بي على السيرفاس اصلا دي شكون هو اصلا دي بي شكون هو الفوليوم على تي شكون الفوليوم نورمال بوزيسيون هو ديستانس ديستانس على دلتا تي اس على اس variateur de vitesse هاد الفارياتور دي فيتيس دونك كي انا عندنا حنا ان فيران وبغيت فاريتي سورتي تكون مره كبيره مره صغيره كيف غادي ندير بعدا بلاش العلاقه كورس هو كنحيو لهنا شنو هو الكورس نورمالمون راه من خاصو يتعدل دلتا تي هذيك هي الدي انا اللي خديت الديستانس ديالي سورتي هي الكورس
لا فيكسيون هي دلتا وحتى هي سورتي هما دلتا تي دارو. شنو كومون اون ريغل هاد لا سورتي؟ بغيت ندير لا فيتيس دونك عند فيتيس هي ديبي السيرفاس دونك باش يكون فيتاس فاريابل السيرفاس ما يمكنش دونك الديبي اللي غيكون فاريابل دونك شنو خاصني ان ريغولاتور دو ديبي دونك بور ريغلي لا فيتيس دو سورتي il faut régler le débit داكشي علاش لا فيتيس اللي كيتحكم فيها هو لو ديبي ولا بويسونس اللي كيتحكم فيها هي لا بريسيون. هنا عندنا الكوبل او الكورس دو ديبلاسمون بيان سور شنو عندنا السي اكس كتساوي لو غيون فوا تيتا تيتا هو لو نومبر دو تيتا شكون روتاسيون هنا ما عندناش روتاسيون هذا بالنسبه لعرفتي ديال من هذا الكورس يساوي لو غيون فوا تيتا في الفيران روتاتيف عرفتوا الفيران روتاتيف داير بحال هكا وفيه واحد كريمايير وكيدور فيها واحد لا دونك هذا كاين في الفيران روتاتيف هذا عادي جدا شي حاجه كدير ترانسلاسيون دور شي روتاسيون علاقه بين الكورس ولا ديستونس لو نومبر. La liaison encastrement. Donc, ça se fait par clavette ellipse, clavette dégoupille, clavette écro plus rondelle. Guidage en relation par le rond, des de cosinés, les furums juges, furums autolubrifiants, furums par les purifications normales. Les bagues, ils sont montés vers les âges. Ou les bagues, ils sont avec jeu mal. Les composants. Les assure هذا normalement هذا اليوم متابعين الكويف ديالو نورمالمون هي وهنا سيك او كاع شي كنديروها بحال هكا صافي هذا اونتر توا اللي كيدير اكسيال وجون كيفيت لي فويت شنو نقول انشيتي ديال الفونكسيون ديالها الوغ هنا جو سي با واش فيه روتاسيون فيه Alors, on a une relation, je ne sais pas, de la tablette, l'écran. Donc, un DVC Cro, calcul de puissance, rendement toujours c'est sorti à l'entrée. Le VC Cro, je n'ai pas l'entrée. L'entrée, rotation, une couple fois oméga centré, sorti, force fois vitesse. Rendement, il est sorti à l'entrée. دائما sorti à l'entrée, هنا الديبلاسمون درناهم في الاول هاد لي ريلاسيون ديال الفي سي كرو سي جوست كون ريبيت هنا لا كورس شكون هي لا كورس نقول لك على الكورس غتقول لك هي مال هي مينيمال ديال الكام sens de rotation est dans le sens opposé du numéro de rotation bien manivelle هاد c'est juste qu'on a répété غير هذاك مطبوع هذا مكتوب فيه avec le résumé de l'encastrement, il est par des assemblages. Voilà, la même chose. Liant, donc, on a une clavette, on a une épaulement. C'est toujours, il répète, les résumés qui a la fonction alimentée. La fonction alimentée, on a une alimentation par réseau. Donc, entre deux fréquences au 50 Hz, 220 entre le réseau monophasé, 380 entre triphasé, le réseau national. Alimentation locale, qu'on soit emmagasinée des batteries ou bien restituée. Donc, caractéristiques de l'énergie, réseau. Donc, une continue, une alternative monophasée. هذا continue في كيف des piles. On a l'alternative monophasée. Monophase. On a alternative triphasée. Triphasée, يعني entre les phases كاينين 380 entre les فولت. Le réseau monophasé ما كاينش فيه ديك غاسين 3 يعني puissance I cosinus phi pour l'énergie W هي l'énergie هي la puissance fois T. Rendement tout كاملين هي اللي على l'absorbé. l'utile هي داكشي اللي تحول لميكانيك
البيس ميكانيك اكتيف. بالنسبه للتريفازي كنديرو سين 3 يو اي تي في وهذه سميتها بيسونس اكتيف. énergie puissance quantité d'électricité هادشي كاين في المونوفازي اولا في الكونتينيو سورتو. شكون تشعل في الكوندونساتور قلنا ملي كيكون شارج ان جينيراتور باغي دو كورون يعني يكون سي جوست كو زدنا ديك دلتا. بالنسبه لا بويسونس كنعرفوها توجور هادشي فاش المونوفازي مارش. L'alternateur, je n'ai pas dit pour l'alternateur, il y a l'énergie mécanique et l'énergie électrique. Alors, adapter l'énergie électrique au réseau. Donc, je n'ai pas défini. أول حاجة الريزو كيكون فيه 220 مثلا، أنت الشارجور ديال التليفون كيخدم أو التليفون كيخدم ب 12 فولت. دونك كيفاش نمشيو من 20 فولت ل 12 فولت؟ On a besoin d'un transformateur. Donc, رد البال، أنت لاحظ transformateur هنا كان عندنا لامبليتود طالعه دونك هو يصغرها يعني ترانسفورماتور شنو كيدير كيصغر لامبليتود ديالو كيخبى في السورتي نتايا على حساب شنو بغيتي 12 فولت و 50 هرتز مش 12 فولت ترانسفورماسيون دونك هذا سي ان ترانسفورماتور ابيسر دونك سي لي ريونيون غنعاودها.